أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم ألم تر ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا فقال ل... فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم ثم أحياهم. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. ماذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف- فيضاعفه فيضاعفه له. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه جي ماذا ما- ماذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه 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 له أضعافا كثيرة. ويضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط. والله يقبض ويبسط सीन पढ़ना है यहाँ सीन ويبسط. ويبسط والله يقبض ويبسط. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وإليه ترجعون. ठीक है अब दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت ألم ترى إلى الذين تر إلى خرجوا الذين ألم تر إلى الذين खेच के नहीं पढ़ना ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم فقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة ماذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون وإليه ترجعون